راجلك رجع مجاهد. زكيه، زكيه، راجلك رجع مجاهد. خبيت مسؤول في داري بالسنديكا، ولينا القرابيلات، الرصاص والبارود في داري. زكيه فرات، وعلاش خيروني انا؟ علاش؟ وانت زكيه راكي عارفه واش راح يصير بينا؟ ما راكيش عارفه؟ دوك نقول لك الفينقا. راني حابة يتفضل معايا مراد وياسر. يلا روحوا للوايع، روحوا منا في زوج. انا زكيه. انا زكيه. نديروها modernisée شويه. علاش؟ قولي لي واسمها؟ زكية. زكية، قولي لي يا اخي تحبيني؟ ها، قولي لي الحقيقة، ها يا اخي انا يا اخي راجلك ناس ملاح. ها زكية، قولي لي زكية، يا اخي تحبيني زكية؟ صح، واش حتوري لي زكية؟ دوك نوري لك، دوك. صح زكية، صح. ما تقلقش، ما تقلقش. ها الكابوس. والكهربيلا. ها من السنديكان القرابيلات. ها زكية، راجلك ولا مجاهد. ها سمعت بيا بلي مجاهد؟ سمعت. اليوم كما قال الشاب عقيل الفينكا.